المغرب مازال كيعمر الكتب ديال التاريخ ديالو، هادشي اللي كنعيشو هاد اللحظات ولادنا غادي يقراو عليه. ولمرة في تاريخها إسبانيا تعلن اعترافها رسميا بمبادرة الحكم الذاتي التي تقدم بها المغرب سنة 2007. الرباط ربحات مدريد، وما كنهضرش على الكره الاخوان، ما كنهضرش على الكوب دي موند 2018 ديال المغرب ضد اسبانيا، كنهضر على دوله ربحات دبلوماسيا دوله اخرى. علاش اسبانيا اعترفت بالسياده ديال المغرب على الصحراء؟ علاش الاعتراف ديال اسبانيا مهم؟ علاش اعترفوا دابا؟ علاش كاين هاد الهيلاله في العالم الاخوان واسبانيا اعترفت دابا للمغرب بالصحراء ديالو؟ شنو الموقف ديال الجزائر؟ هادشي اللي غنشرح لكم اليوم. نهار 18 مارس 2022 يوم غيدخل في التاريخ المغربي. اعترفت اسبانيا المحتل والمستعمر القديم للصحراء المغربيه بالسياده المغربيه على الصحراء، ورئيس الوزراء الاسباني بيدرو سانشيز صيفط رساله للملك محمد السادس كيقول فيها ان المغرب هو المرشح الاساسي في الملف الصحراوي واهم مرشح شرعي ومعقول في الملف الصحراوي. ندخل مرحله جديده في علاقاتنا مع المغرب وننهي نهائيا ازمه مع شريك استراتيجي. إسبانيا تعتبر مبادرة الحكم الذاتي للإقليم المتنازع عليه التي تقدم بها المغرب سنة 2007 بمثابة الأساس الأكثر جدية وواقعية ومصداقية من أجل تسوية هي اصلا ديالنا الاخوان خاصنا نعاودوا ناخذوه من الاخر. كان المغرب قدم طلب المسانده لاسبانيا عام 2007، قالوا لهم اعترفوا لنا بالصحراء انها ديالنا حيت هي ديالنا، ومن 2007 الاخوان هما ساكتين وما مزيزنين حتى ل 2022. وبالعكس ماشي غير بقاو ساكتين، تكفسات العلاقات الدبلوماسيه بين البلدان بجوج. علاقاتنا مع جارتنا اسبانيا، صحيح ان هذه العلاقات مرت في الفترة الأخيرة بأزمة غير مسبوقة هزت بشكل قوي الثقة المتبادلة وطرحت تساؤلات كثيرة حول مسارها. في افريل 2021 الشيف ديال بوليزاريو ابراهيم غالي جا الكوفيد، جا الرواح الاخوان من الاخر، جا الرواح باش يتداوى من الرواح باش حتى لمدريد. تخيلوا معايا دابا هذا اللي بغى ياسس دوله وما عرفتش باغي يدير ما يقدرش يداوي راسو حتى من الكوفيد. طلب باستقلال الصحراء ابراهيم غالي للعلاج، وهو ما أثار سخط الرباط التي أكدت أنه دخل إسبانيا آتيا من الجزائر بوثائق مزورة وهوية منتحرة. مشى لمدريد باش يتداوى واستقبلوه مدريد، وكان تما خطأ فادح دبلوماسي من عند الإسبان. في ماي 2021 تكبوا عليهم كاع الحراقه والمهاجرين الافارقه اللي نورمالمون كيكاليو من المغرب في سبته. عرفوا القيمه الاستراتيجيه ديال المغرب، مكالين عليهم الصهد ديال افريقيا كامله والابواب ديالهم في الدين المغرب. في نفس الشهر السفيره المغربيه السيده بني عيش استدعاتها الرباط من اجل استشاره وبقات في المغرب، ومشات من مدريد وجات للرباط وبقات الى يومنا هذا حتى البارح يوم الاحد 20 مارس 2022 عاد رجعت لعندهم المدريد. علاش الاعتراف ديال اسبانيا بملف الصحراء ماشي بحال الاعتراف ديال دوله اخرى؟ علاش بالضبط الاعتراف ديالهم هما مهم بالنسبه للملف ديالنا؟ حيت هما الاخوان اللي كانوا مستعمرين. اسبانيا كذلك ليست فقط مستعمرا سابقا، ولكن تتوفر على الوثائق المهمه بخصوص وضعيه الصحراء قبل استعمارها. الصحراء كانت ديال المغرب، ومور الحرب العالميه تفرتك العالم وما جاو استعمروا الصحراء وبقاو عاصرين فيها، ومشاو مني مشاو ما بغاوش يعترفوا للمغرب بالسياده ديالو. دونك هذاك اللي عندنا معاه مشكل ماشي هو البوليزاريو ماشي هو الجزائر، عندنا مشكل معاهم هما كمستعمر سابق للصحراء، واليوم اعترفوا بالسياده المغربيه على الصحراء. بزاف ديال الشخصيات اوروبيه وبزاف ديال السياسيين العالميين ايدوا وشجعوا وحياوا اسبانيا على هذا القرار اللي اتخذوا، منهم جوزي زاباتيرو، منهم ايمانويل فالس الوزير الاول السابق فرنسا، وبزاف ديال السياسيين كيقولوا ان هذا القرار اللي خدت اسبانيا عقلاني وهو اللي خاصو يكون. بدأت فرنسا اليوم دعمها لمخطط الحكم الذاتي المقدم من طرف المغرب باعتباره اساسا للنقاش. واش ان دونالد ترامب كان اعترف علنيا وامام العالم بالسياده المغربيه على الصحراء، بان غير السيمانه اللي فاتت قبل ما تعترف اسبانيا واشنطن دعمات السند ديالها للمغرب في الدوسي ديال الصحراء، وكتقول بان الصحراء مغربيه 100%. الحكومه الحاليه ديال جو بايدن كتدعم المغرب في ملف الصحراء. وما نساوش ان الموقف ديال المانيا العمود الفقري الاقتصادي ديال اوروبا، اول قوه اقتصاديه اوروبيه، اعترفت المغرب بالسياده ديالو على الصحراء، وهذا الشيء برزت حتى اسبانيا وكان خاصهم يتبعوا. إشارات إيجابية بشأن قضية الصحراء المغربية بعثت بها برلين،
حيث اعتبرت الوزارة الفيدرالية للشؤون الخارجية في بلاغ لها أن مخطط الحكم الذاتي يشكل مساهمة مهمة للمغرب في تسوية النزاع حول الصحراء. اسبانيا الاخوان المغرب الجزائر تبرزطوا، واخا هما كيقولوا حنا قبل ما نعترفوا المغرب راه قلنا للجزائر باننا راه غنعترفوا المغرب بالسياده ديالهم على الصحراء حيت اصلا ديالهم. شنو داروا الجزائريين؟ هما استدعاو السفير ديالهم من اجل الاستشاره، بحال بغاو يقطعوا معاهم العلاقات الدبلوماسيه بطريقه غير مباشره. من الاخر كاو الجزائر تقول أنها ليست طرفا في هذا النزاع، لماذا بالتالي استدعاء السفير في مدريد للتشاور بشأن هذه المسألة؟ كان مرك على الجزائر باش يدوزوا الغاز دغيا لاوروبا من ديك ميد غاز، والجزائر ما يمكنش لها تهدد اسبانيا بالغاز حيت اول مستفيد من داك الغاز هي الجزائر عاد اوروبا. الصادرات ديال الغاز مهمه بزاف للخزينه ديال دوله الجزائر، ما يمكنش يقطعوهم عليهم. الفاعلون الاقتصاديون يرحبون كثيرا بقرار الحكومة الإسبانية الأخير بشأن الصحراء المغربية، حتى بالنسبة للذين يعتقدون أن إسبانيا لا تستطيع الاستغناء عن الغاز الجزائري والتداعيات السلبية لذلك. الإحصائيات المسجلة في السنوات الأخيرة تشير إلى انخفاض الغاز الجزائري المستورد من 80% إلى 23% فقط. الآن هناك ارتفاع ملحوظ في استيراد الغاز من الولايات المتحدة الأمريكية. الامريكان كتضغط على الجزائر باش دوز الغاز ديالها من البايب لاين اللي دايز على المغرب اللي هما قطعوه العام اللي فات. قالوا حنا ما بقيناش ندوزو الغاز من المغرب، حنا مخاصمين مع المغرب غندوزوه من لا ميديتيراني. إيران رفضت طلبا قدمته نائبة وزير الخارجية الأمريكي خلال زيارتها إلى الجزائر من أجل إعادة تشغيل خط أنابيب الغاز المتوقف باتجاه إسبانيا والمار عبر المغرب. دابا كيقولوا لهم دوزوا عتقوا اوروبا. حاولت اقناع الجزائر باعاده تفعيل الانبوب المار عبر التراب المغربي الى اوروبا، وين هو قرار تم اتخاذه بشكل سيادي من قبل الجزائر. ربما هذه واحده من الضغوطات التي تحاول اوروبا ان تضغط بها على الجزائر لتعويض الغاز الروسي. السؤال الرئيسي ديال هذه الحلقه، علاش اسبانيا اعترفات دابا في وسط الهيلاله العالميه، في وسط هذه الروينه العالميه، اسبانيا اعترفات المغرب بالسياده ديالو على الصحراء؟ حتى الاخوان العالم كيتفرق على جوج. شفنا دابا شنو طرا في اوكرانيا شنو طرا فيها. بوتين باش هجم على اوكرانيا شنو دار؟ تبازا على منفصلين وسط اوكرانيا، مشى للدونباس، مشى لاكريمي في 2014 شبه جزيره القرم اللي فيها دوك لي روسوفون اللي تابعين ليه، ونوض الهيلاله. وفي فبراير 2022 فاش هجم على اوكرانيا اعترف بالدونباس بالاستقلال ديالو عاد هجم. دونك هاد الانفصاليين اللي عندنا تحنا تحت بلادنا ما خدامينش للامن العالمي. حاليا الاخوان ما خاصش يبقاو انفصاليين في دول مهمه بحال هادو اللي كاينين عندنا دابا في شمال افريقيا. حنا في ابواب اوروبا، ما يمكنش يبدا يجي حزب الله وتجي ايران كيف ما هادشي كنا عشناه يبداو يسلحوا في ميليشيات لتحت وما يبقاش عندنا الامان. ذكرت صحيفة دير شبيغل الألمانية أن إيران تعمل على زعزعة استقرار المغرب من خلال دعم جبهة البوليساريو. وأضافت الصحيفة أن طهران زودت الجبهة بصواريخ أرض جو، كما أنها فوضت حزب الله لتدريب مقاتلي البوليساريو. شفناه فرنسا يلا خرجت من الساحل من مالي، ما كاينش دابا الامن تما، اللي داز تما كيقطعوا ليه راس. ما يمكنش هادشي يولي عندنا حنايا في الجنوب ديالنا. امريكان واسبانيا واوروبا واعيين بهادشي، والدوله الوحيده اللي تقدر تبروكوري لهم وتضمن لهم الامان في المنطقه هي المغرب. دونك هادشي كيهدد الامن العالمي. يكونوا منفصلين في شي بلاد اي لحظه تقدر تشبك وتولي واحد الروينه في ابواب اوروبا. هادشي ماشي في صالح اسبانيا، ماشي في صالح امريكان، ماشي في صالح اوروبا. والمغرب باغي يسترجع ارض اللي اصلا ديالو. حنا ملي كينيغوسيو الدبلوماسيين ديالنا كيمشيو بمنطلق ان الصحراء مغربيه، الصحراء مغربيه زيد وشنو؟ لا باز هي الصحراء مغربيه، لا شك فيها، من طنجة للقويره الاخوان. غير اننا اشتغلنا مع الطرف الاسباني بكامل الهدوء والوضوح والمسؤوليه، فاضافه الى الثوابت التقليديه التي ترتكز عليها، نحرص اليوم على تعزيزها بالفهم المشترك لمصالح البلدين الجارين. وقد تابعت شخصيا وبشكل مباشر سير الحوار وتطور المفاوضات، ولم يكن هدفنا هو الخروج من هذه الأزمة فقط، وإنما أن نجعل منها فرصة لإعادة النظر في الأسس والمحددات التي تحكم هذه العلاقات،
وإننا نتطلع بكل صدق وتفاؤل لمواصلة العمل مع الشركاء مع الحكومة إسبانيا ومع رئيسها معالي السيد بيدرو سانشيز من أجل تدشين مرحلة جديدة وغير مسبوقة في العلاقات بين البلدين على أساس الثقة والشفافية والاحترام المتبادل والوفاء بالالتزامات. بالرجولة أنا كنقول الدبلوماسيين ديالنا الحاليين واعرين بزاف، خاصنا نتقبلوها وخاصنا نعترفوا بها. المغرب تعادل مع إسبانيا في روسيا في كرة القدم، تعادل مع إسبانيا في روسيا في كرة القدم، ولكن في الدبلوماسية مع دولة كدولة اللي فوق كرة القدم المغرب تغلب على إسبانيا، الرباط تغلبات على مدريد. نتمنى تكون عجبتكم لا فيديو، نتمنى تكونوا استفدتوا. اللي عنده آراء مرحبا بجميع الآراء في لي كومونتير.